أعزائي التلاميذ، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما هو مشار إليه في العنوان، غنقوم إن شاء الله بالتصحيح والشرح ديال امتحان اللغة الفرنسية ديال البكالوريا أحرار الخاص بجميع الشعب، لأن امتحان الفرنسية تيكون لجميع الشعب بالنسبة للباك أحرار. هذا الامتحان ديال سنة 2014 الأكاديمية الجهوية للتربية والتكوين جهة مكناس السفيلات، هذا التقسيم القديم ديال الجهات. إذا إن شاء الله نقوم بتصحيح الامتحان بالشرح، يكون باللغة العربية وبالفرنسية بشرح مبسط جدا، وإن شاء الله تعالى نتمنى ينال الإعجاب ديالكم. بالنسبة للمشاهدين الجدد، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد، ولنمر مباشرة إلى تصحيح الامتحان. أول شيء هو النص، وهو أهم شيء. نحاول دائما نقراه بتأني، ونحاول نعاودو جوج المرات ولا حتى ثلاثة، المهم نفهمو جيدا. علاش؟ لأن النص هو الأساس، وجميع الأسئلة أو أغلبية الأسئلة فهي متعلقة بالنص. إذا لا فهمت النص، العملية ديال الإجابة على الأسئلة غادي تكون أبسط وأسهل، على خلاف إلا ما فهمتش النص غادي نلقى صعوبة في الإجابة على الأسئلة. وهذه نصيحة، ما تحاولوش تبداو بالأسئلة هما الأولى، حاولوا تقراو النص وتفهموه جيدا، حسن ما تمشيو للأسئلة وكل سؤال ترجع النص تقراه. لا، قراو النص وفهموه عاد ارجعوا للأسئلة. إذا نحاول نقرا لكم النص ونشرح لكم إن شاء الله تعالى بالعربية باش تبسط الأمور. La première journée de nos deux voyageurs fut assez agréable. يعني اليوم الأول ديال المسافرين ديالنا باثنان كان يوم رائع. Elle était encouragée par l'idée de se voir possesseur de plus de trésors que l'Asie, l'Europe et l'Afrique n'en pouvaient rassembler. كانوا مشجعين باش أنهم يملكوا كنوز، أنهم يكونوا أصحاب كنوز أكثر من آسيا وأوروبا والأفريق ما يقدروش يجمعوهم. بوان كونديد ترونسبورتي، فوالا حنا لقينا واحد لا ريبونس ديال واحد لا كيستيون. كونديد، إذا الغومون اللي تتعلق به هاد لابارتي هو كونديد ou bien l'optimisme، وهو لو بيرسوناج برينسيبال. كونديد ترونسبورتي écrivait le nom de Cunégonde sur les arbres. C'est Cunégonde. Cunégonde هي بنت عمو ديال كونديد اللي كان كيبغي فاش كان هي بنت عمو ديال لو باغو، بنت لو باغو ولا باغون، هي كان كيبغيها. sur les arbres، كتب الاسم ديالها على الأشجار. à la seconde journée، في اليوم الثاني، deux de lourds moutons s'enfoncèrent dans des marais. جوج ديال ديك لي موطون اللي عمروهم بالكنوز، ديك الماشيه اللي عمروها بالكنوز، جوج منهم s'enfoncèrent dans les marais، غرقوا في واحد المياه في واحد المجاري. et furent abîmés avec leur charge، وضاعت ديك لي شارج اللي كانوا هازين، يعني ديك الحموله اللي كانت هازه تضرات، ديك لي دو موطون تضروا هما والحموله ديالهم. deux autres moutons mourirent de fatigue quelques jours après. جوج ديال لي موطون عاوتاني، جوج ديال لي موطون مورير ماتوا بتعب كيلك جور ابري، يعني من بعد مرور واحد الايام ماتوا لهم عاوتاني دو زوطخ موطون. 7 ou 8 périrent ensuite de faim dans un désert. موراها 7 ولا 8 عاوتاني د لي موطون بيغير يعني هلكوا. هادو سون دي سينونيم بحال بيغير، مورير، ابيمي، يعني هلكوا دو فان بالجوع في الصحراء. d'autres tombèrent au bout de quelques jours dans des précipices. عاوتاني d'autres moutons يعني زلقوا في واحد لي بريسيبيس، في واحد المنحدرات سقطوا فيها. enfin après 100 jours de marche، بعد 100 يوم ديال المشي، 100 jours de marche، il ne leur resta que 2 moutons. كما كتعرفوا في الاول كانوا عندهم بزاف د لي موطون عامرين بلي تريزور، عمرهم بديك الكنوز، ولكن شحال بقى لهم في التالي؟ كو دو موطون، حيت شي غرق، شي مات بالجوع، شي طاح وهكذا. كونديد دي كاكامبو، قال الصديق ديالو كاكامبو: mon ami, vous voyez comme les richesses de ce monde sont périssables. قال له صديقي:
ترى بان لي ريشيس هاد الثروات دو سو موند ديال هاد العالم سون بيريسابل. بيريسابل فاش تلقاو عندكم دائما شي كلمه في لو تيكست حدا هاد النجمه، عرفوا انهم شرحوها لكم في التالي، تلقاوها في التالي ديال لو تيكست مشروحه. بيريسابل يعني غير دائمه، غير مستمره، الثروات ديال العالم غير مستمره. Il n'y a rien de solide que la vertu et le bonheur de revoir mademoiselle Cunégonde. قال لهم ما كاين ما اصلب ولا كما تنقولوا حنا بالدارجه ما كاين ما صح من لا فيرتي، من الفضيله، et le bonheur والسعاده de revoir mademoiselle Cunégonde، باش يشوف كينيغوند، قلنا بنت عمو التي يحبها. je l'avoue يعني اعترف، dit Cacambo, mais il ne reste en cours de moton avec plus de trésors que n'en aura jamais le roi d'Espagne. قال لك ماشي مشكل، مازلنا دو موطون واحد اخرين فيهم كنوز عمر الملك ديال الاسبان حلم بها، يعني ديك دو موطون راه فيها كنوز بزاف. et je vois bien de loin une ville que je soupçonne être sur une arme. قال لك تنشوف من البعيد واحد، شاف واحد لا فيل، واحد المدينه كو سوبسون يعني اللي تيظن بانها سيغينا. انا فاش تكون عندي الكلمه مبديه بماجيسكول، يا اما تتكون نون ديال بيرسوناج ديال شي شخصيه، ولا ديال واحد المدينه، ولا ديال شي بلد. هذه سيغينا يعني الاسم ديال المدينه. appartenant au hollandais، هاد المدينه يعني تتنتمي للهولنديين. nous sommes au bout de nos peines، قالوا حنا الان على أوبو، قربنا النهايه ديال الاسى ديالنا وهاد التمارين اللي ضربنا في الطريق والتكرفاس الى غيره. et au commencement de notre félicité، وغادي تكون البدايه ديال يعني الفيليسيتي ديال الفرحه ديالنا وديال النشاط ديالنا بهادشي اللي حقو، هاد الكنوز اللي جبنا. on approchant de la ville، هم كيقتربوا المدينه. ils rencontrèrent، فاش اقتربوا المدينه ils rencontrèrent، تلاقاو un nègre étendu par terre، واحد السنجي يعني واحد العبد اسود من العبيد، étendu par terre n'ayant plus que la moitié de son habit، ما عندوش الا تقريبا نص الملابس اللي لابس، c'est-à-dire d'un caleçon de toile bleue، يعني ملابس تحتيه ولا واحد الشورت، كل واحد الشورت قصير ازرق. il manquait à ce pauvre homme la jambe gauche، ما عندوش لا جامب غوش، ما عندوش الرجل اليسرى، الى مان دغوات، وما عندوش اليد اليمين، اليد اليمين مقطعه ويد الشمال. او مون ديو lui dit Candide en hollandais، Candide قال بالهولنديه او مون ديو، او يا رب، que fais-tu là mon ami dans l'état horrible où je te vois، قال له ماذا تفعل هنا في هذه الحاله، يعني الحاله السيئه التي اراك فيها. الاخر جاوبو ديك العبد قال له جاتون مون ماتر، انتظر يعني السيد ديالي. مسيو فان دير دوندور لو فامو نيغوسيون، يعني التاجر المشهور. ريبوندي لو نيغر، اس مسيو فان دير دوندور دي كونديد، كونديد قال له واش هاد مسيو كي تا تريتي انسي، تيعاملك هكا، قال لي عاملك هكا. قال له وي مسيو دي لو نيغر، سي ليزاج، قال له هذا هو الاستخدام او الاستعباد. On nous donne un caleçon de toile pour tout vêtement 2 fois l'année. قال له تيعطيونا واحد الشورت ديال لا طوال جوج مرات في العام. Quand nous travaillons au sucrerie، يعني فاش كانوا خدامين في السكروري، يعني في جاي من لو سكر في السكر، يعني في صناعة السكر. et que la meule، ديك الحجرة ديال الطاحونة، nous attrape le doigt، تيكونوا تيصوبوا السكر تتجذب لهم لو دوا ديالهم، الصبع ديالهم. اون نو كوب لا مان، تيقطعوا لهم اليد ديالهم، فاش يمشي له تتجر لهم الصبع تتمشي اليد. كون نو فولون نو زونفوير، فاش يبغيو يهربوا من الطاحونه. اون نو كوب لا جامب، تتقطع لهم الرجل ديالو. هذا علاش مشات له الرجل ديالو واليد ديالو، مشات له فين؟ في صناعه السكر. فين بقي؟ جو مو سوي تروفي دون لي دو كا، هما وقعوا له الحالات بجوج، يعني مشات له اليد ديالو ومشات له الرجل ديالو. سي ا سو بري كو فو مونجي دو سكر اون اوروب، قال له هذا هو الثمن اللي كتاكلوا به نتوما السكر في اوروب، في اوروبا، يعني الناس تيمشيو لهم يديهم ورجليهم كيتقطعوا باش كيوجدوا لكم السكر. سوبوندون
Lorsque ma mère me vendit des équipes Patagon sur la côte de Guinée. يعني فاش الام ديالو باعتو بواحد ديزوكي واحد العمله ديس ديال واحد العمله في واحد لاكوت دو غيني في البلد ديالهم. il me disait قالت له mon cher enfant ولدي العزيز بيني نو فيتيشي، يعني قالت له خصك تشكر بحال نقولوا الالهه ديالهم او الاوثان ديالهم او بحال هكا. adore les toujours ils te feront vivre heureux. قالت له يخليوك تعيش يعني سعيد. tu as l'honneur d'être esclave de nos seigneurs les blancs. قالت له كان عندك الحظ باش تكون انك عبد للاسياد ديالنا البويض، يعني لي سينيور بلون. حيت شحال هادي يعني كانوا الاسياد يعني اللي بيض هما الساده يعني الاغلبيه ديال الشرى السوداء كانوا عبيد. et tu fais par là la fortune de ton père et de ta mère. قالت له فضل العمل اللي غادي تخدم عبد عند الاسياد غادي دير واحد الثروه للاب ديالك والام ديالك. Et là, je ne sais pas si j'ai fait leur fortune. قالك ما عرفتش واش درت لهم الثروه، mais ils n'ont pas fait la mienne. ولكن هما ما داروليش الثروه. les chiens الكلاب les singes القردة et les perroquets الطيور، النوع ديال les perroquets نوع من الطيور sont 1000 fois moins malheureux que nous. قالك هما 1000 مره ما تيحسوش بالالم بحالنا. les fétiches hollandais بحال نقولوا ديك القسيس او الراهب الهولنديين كي مون كونفيرتي مو ديس تو لي ديمونش فاش تيمشي للكنيسه نهار الحد تيقولوا له كو نو سوم تو اونفون دادام، حنا كلنا ابناء ادم بلون اي نوار، يعني بويض ولا كيفما كان الشخص اللون ديالو يعني ابيض ولا اسود. جو نو سوي با جينيالوجيست، قال لك انا ماشي عالم في البشريه ولا مي سي سي بريشور هاد الدعاة ديز فغي هادشي اللي تيقولوا بصح نو سوم تو كوزان اسي دو جيرمان، يعني راه حنا كاملين او يعني اولاد وحدين جايين من اصل واحد يعني اللي هو ادم. or veut m'avouer qu'on ne peut pas en user avec ses parents d'une manière plus horrible. يعني كيعترف كو نو بو با ما نقدروش نستعملو avec ses parents من الاباء ديالهم، ولكن الناس ما تستعملوش من الاباء ديالهم بنفس الطريقه. كاين اللي الاباء ديالو عملوا عيشوا واحد العيشه سعيده، كاين اللي بحال هذا وباعوه عبد مقابل واحد العشرة ديال الدنانير ولا شنو كانت. اذا هكذا نكون انتهينا من النص وشرحه. بيغيسابل او ما شرحوا لك كي نسون با ديغابل يعني اشياء غير مستمره. extrait de Candide de Voltaire. من بعد ما قرينا لو تكست ونفهموه دابا نمروا للاسئله، نقراو هاد العجاله بسرعه، نقرا الاسئله كامله وتنشوف كل سؤال على شحال عليه من النقطه وتناخذ فكره عن الاسئله عاد تنبدا نشوف. هذه هي الطريقه باش تخدموا ان شاء الله. étude de texte, relisez le texte et répondez aux questions suivantes. 1. Voltaire est un écrivain français. هذا ماشي كيسيون، ما عطاوكمش هنا بوين دانتيروغاسيون، ماشي سؤال، هذه معلومه عطاوها لكم. Voltaire est un écrivain français. Quand et où est-il né? Citez une de ses œuvres autres que Candide. Quand et où il est mort? Quand et où est-il mort? Pour répondre, vous pouvez choisir parmi les informations suivantes: 1694, 1794, 1798, 1898. À Paris, à Bordeaux, à Besançon, Microméga, les contemplations. عطاوكم مجموعة ديال الاختيارات. 2. À quel genre littéraire appartient Candide de Voltaire? 3. D'après votre lecture de l'œuvre, où Candide et Cacambo ont-ils pu avoir les moutons chargés de trésors? 4. C'est à ce prix que vous mangez du sucre en Europe. De quelle figure de style s'agit-il? B. Quelle idée met-elle en relief? 5. Nous sommes au bout de nos peines et au commencement de notre félicité. Remplacez le mot souligné par un équivalent. 6. Relevez dans le texte deux mots ou expressions appartenant au champ lexical de la richesse. 7. Pourquoi le nègre se trouve-t-il dans un état horrible? 8.
Que dénonce Voltaire dans ce passage? 9 et dernièrement, approuvez-vous le traitement infligé aux nègres par M. Van der Dondur? Justifiez votre réponse. إذا نبدأ بلا première question. Voltaire est un écrivain français. هذه قلنا معلومة. قال لك فولتير هو كاتب فرنسي. Quand et où est-il né? Quand يعني متى، الزمن التاريخ الولادة ديالو، et où il est né ومكان الولادة ديالو. هاد où avec accent تتخص المكان، و où sans accent عليك ديال الاختيار تعني أو. Quand et où est-il né؟ هذه عليها 0.25 في جوج، يعني إلا جاوبنا عليهم بجوج عندنا نص نقطة. هنا عطاونا واحد الاختيارات، قلنا pour répondre باش تجاوب قال لك على هاد الأسئلة vous pouvez choisir parmi les informations suivantes. يمكن لك تختار من هاد المعلومات، يمكن لك يعني راك ماشي مضطر، إلا شي معلومة بغيتها تجيبها من عندك بلا ما تختار منها. إذا حنا الجواب ديال quand et où il est né en 1694. راه عندنا هو الجواب، هو الاختيار الأول. هذا هو التاريخ ديال الولادة ديال فولتير. à Paris، والأمكنة عطاونا ثلاثة: باريس، بوردو أو بيسانسون. هنا الجواب الصحيح هو il est né en 1694 à Paris. D'accord. الجزء الثاني من السؤال citer une de ses œuvres autre que Candide. قال لك كتب واحد من المؤلفات ديالو من غير كونديد. فولتير عنده بزاف د المؤلفات كونديد ومؤلفات أخرى، قال لك ذكر واحد المؤلف واحد آخر. عطاوكم هنا اختيارات: ميكروميغا، لي كونتمبلاسيون، une de ses œuvres autre que Candide. مثلا ذكروا زاديك، هذا واحد حتى هو من المؤلفات ديال فولتير ولكن ما عطاوناش في الاختيارات ودرناه. كاين حتى ميكروميغا، ما بغيت ما ندير زاديك ندير ميكروميغا، حتى هو من المؤلفات ديال فولتير. الجزء الثالث من السؤال quand et où est-il mort؟ حتى هذه quand متى، et où وأين توفي. Il est mort en 1798. هاهي عطاوها لنا في الاختيارات. في أباري، حتى هي 0.25 0.25. هكذا نكون حصلنا على نقطة 11. La question numéro 2. À quel genre littéraire appartient Candide de Voltaire؟ يعني إلى أي نوع أدبي يعني ينتمي هذا الكتاب كونديد ولا هذا الرومان كونديد ديال فولتير، إلى أي نوع أدبي؟ هادو خصكم يعني خاص بالدرس ديال لي جونغ دو تكست، لي تيب إي لي جونغ دو تكست. راه كنت درت فيديو خاص تنشرح فيه لي تيب دو تكست وفيديو تنشرح لي جونغ دو تكست، حاولوا تراجعوهم، راه الرابط غنخليه في البث الوصف. لا ريبونس كونديد دو فولتير est un conte philosophique. النوع ديالو هذا كونت فيلوسوفيك، واحد الرواية، واحد النوع ديال القصص فلسفية. La question numéro 3. D'après votre lecture de l'œuvre، قال لك من خلال القراءة ديالك ديال l'œuvre كله، ماشي ديال هذا الجزء كله، ديال l'œuvre كله. où Candide et Cacambo، يعني أين كونديد والصديق ديالو كاكامبو ont-ils pu avoir les moutons chargés de trésors؟ فين حصلوا على هاد لي موطون شارجي دو تريزور اللي معمرين بالكنوز، في اين بلاصه؟ هادي هادشي خصكم تكونوا يعني في القرايه ديال الروايه، يعني الجواب ما كاينش في لو تكست هذا. سي ال ليل دوغادو، في الجزيره ديال ايل دوغادو، فاش مشاو لايل دوغادو تما حصلوا على هاد الكنوز. كونديد اي كاكامبو اون بي افوار لي موطون شارجي دو تريزور. Quatrième question. C'est à ce prix que vous mangez du sucre en Europe. فاش يعطيوكم واحد لا فراز اونتر دو غيومي، هاد لا فراز تتكون شفناها في لو تكست، هاد لا فراز شفناها في لو تكست فاش كنا كنقراو. ديك لو نيغر، ديك العبد، ديك ليسكلاف قال الكونديت سي ا سو بري كو فو مونجي دي سكر اون اوروب، يعني هذا هو الثمن اللي كنأديو باش نتوما كتاكلوا تيوصلكم السكر في اوروبا. هذا السؤال مكون من جزئين. الجزء الأول de quelle figure de style s'agit-il؟ B. Quelle idée met-elle en relief؟
de quelle figure de style s'agit-il؟ الدرس متعلق بلي figure de style. غنخلي لكم واحد اللين ديال واحد الفيديو كون درتو فيه لي فيغور دو ستيل وفيه لي نيفو دو لونغ، فيه لي ريجستر دو لونغ، تستافدوا منه ان شاء الله تعالى. حتى ونخلي لكم الرابط في الاسفل. هاد لا فيغور دو ستيل هنا دون il s'agit et ليروني هذا واحد النوع ديال لا فيغور دو ستيل كي كومبورت بوكو دو فيغور دو ستيل. بحال نقولوا هذا النوع الاكبر، النوع الرئيسي، وفيه انواع يعني ثانويه بزاف. الا ذكرنا ليغوني راه صحيحه، ذكرنا شي نوع ثانوي كان مناسب راه صحيح. بكل ايدي ميتيل اون ريليف، شنو هي الفكره اللي باغي يوصلوا لنا من هذه الجمله؟ ما هي الفكره التي يتم تسليط الضوء عليها؟ يعني بي بور دينونسي، كريتيكي، باش ينتقد. ديك العبد بغى ينتقد، تيبين الكونديت انه كينتقد لا كونديسيون لامونطابل، يعني ديك المعاناه اللي تيعانيو دي زون دو ليبوك، تيعانيو الناس في ديك الفتره د الزمن. معاناه بغى يوضح له، يبين له المعاناه اللي كيعانيو منها الناس. يعني السؤال عليه نقطه تكون نص نقطه نص نقطه. Cinquième question. Nous sommes au bout de nos peines et au commencement de notre félicité. تلاحظوا حتى الجمله اونتر كيومي نساو هاد ما دارهمش في الاول، اذا حتى هي جابوها من النص. هاد الجمله شفناها في النص. قال لك remplacer le mot souligné par un équivalent، يعني remplacer يعني نقوموا بالتعويض ديال هاد لو مو souligné، الكلمه اللي مسطرين عليها par un équivalent، واحد الكلمه تتعوضها عندها نفس المعنى. un équivalent au mot félicité par exemple. هما ثلاثه ديال الاختيارات. bonheur يعني السعاده، بليزير المتعة، لا جوا الفرحة. غنختار وحدة من هادو، ماشي نديرهم بثلاثة، غير جواب واحد. accepter toute réponse correcte. نقطة. Question numéro 6. Relevez dans le texte deux mots ou expressions appartenant au champ lexical de la richesse. Relevez قال لك استخرج من النص deux mots، جوج الكلمات ou expression ولا جوج العبارات appartenant تنتمي au champ lexical de la richesse، تنتمي للحقل المعجمي ديال la richesse. la richesse يعني ديال الثروة أو الغنى. deux mots ou expression appartenant au champ lexical de la richesse كاين les trésors، قريناها في le texte. les trésors يعني الكنوز عندهم علاقة بالغنى، و la fortune هي الثروة. la fortune الثروة. هو قال لك دو مو، الى كاين هادو دو مو كاين دوطخ مو في لو تكست. اي جواب عنده علاقه بلا ريشيس راه تعتبر صحيح، يكونوا جوج الكلمات بحال هكا ولا جوج العبارات. La septième question. Pourquoi le nègre se trouve-t-il dans un état horrible؟ قال لك لماذا ديك لو نيغر ديك العبد se trouve-t-il لقاوه dans un état horrible، في ديك الحالة المزرية، ديك الحالة يعني المزرية والمؤلمة. لو نيغر دائما تنحاولوا، قلنا في لا ريبونس نسيت ما قلت لكمش في الاول، نحاولوا دائما تنطلقوا من السؤال. قالك بوركوا لو نيغر سو تروف-t-il dans un état horrible، نزولوا ديك باش طرحنا السؤال هنا تطرح بوركوا ونبدا. لو نيغر سو تروف، ما نقولوش تيل حيت تيل تترجع على لو نيغر. لو نيغر سو تروف dans un état horrible parce que. دائما فاش تكون لا question pourquoi الجواب تيكون parce que. Le nègre se trouve dans un état horrible parce que il، يعني نديرو هنا parce qu'il est esclave، لأنه عبد. العبد دائما تيكون في حالة مزرية. ou parce qu'il a été maltraité par son maître، أو لأنه maltraité يعني ما كانش par son maître، صاحبه يعني السيد ديالو ما كانش كيعاملو معاملة حسنة، كان يسيء معاملته. هادو راه دو ريبونسي وحده فيهم، يا اما تقول باسكو لي اسكلاف ولا تقول باسكو لا ايتي مالتريتي بار سون ميتر. بوان. نقطة. Question numéro 8. Que dénonce Voltaire dans ce passage؟ يعني ماذا يريد أن يقول لنا فولتير اللي هو الكاتب في هذا الباساج اللي قرينا في التكست في هذه الفقرة؟ Dans ce passage
قلنا دائما تنبداو من لا كيستيون. Dans ce passage, Voltaire dénonce l'esclavage ou l'esclavagisme. يعني تيتحدث لنا على العبودية، تيتحدث على العبودية. La question 9 et la dernière question. Approuvez-vous le traitement infligé aux nègres par Monsieur Voltaire d'Andur? Justifie votre réponse. يعني واش انت تتقبل على هاد المعاملة اللي تيتعامل بها مسيو هاد السيد مع لو نيغر، مع ديك العبد؟ جيستيفي فوتر ريبونس. انا فاش يقول لك جيستيفي فوتر ريبونس يعني خصك تعطي واحد الدليل، واحد البرهان على الكلام ديالك. باغ اكزومبل تقول له نو لوم ايت ان اتر هيومان كيل فو ريسبكتي. لا، انت ما متفقش مع هاد المعاملة، لان الانسان هو واحد، الرجل هو واحد البشر، واحد لتر هيومان، واحد الذات بشرية كيل فو ريسبكتي، التي يجب احترامها. الآن بالنسبة لا برودكسيون écrite، le sujet اللي عطاوكم. Donc on dit que le nègre souffre parce qu'il est esclave. Dans nos jours, le mauvais traitement infligé à certains bons ne peut-il pas être considéré comme une nouvelle forme d'esclavage qu'il faut dénoncer? Rédigez un texte dans lequel vous exposerez votre point de vue sur le sujet. قلنا أول خطوة في la production écrite هي نفهم الموضوع اللي نكتب فيه. قال لك دون كونديد، يعني في هذا لوغومون ديال كونديد، لو نيغر ديك العبد سوفر يعني يعاني باسكو اسكلاف، يعاني لأنه عبد. ديك الزنجي، ديك الشخص الأسود تيعاني لأنه عبد. قال لك دون دو نون جور، في أيامنا هذه، يعني في هذه الأيام، لو موفي تريتمون انفليجي، المعاملة السيئة انفليجي ا سيغتان بون، اللي تيتعرضوا عليها، اللي تيتعرضوا لها الخادمات. لي بون هما الخادمات، خادمات البيوت. Ne peut-il pas être considéré comme une nouvelle forme d'esclavage؟ قال لك واش ما نقدروش نعتبروها بحال واحد النوع جديد من العبودية qu'il faut dénoncer؟ قال لك rédiger un texte dans lequel vous exposerez votre point de vue. غتعطي لو بوين دو في ديالك، الرأي ديالك sur le sujet. الرأي ديالك في هذه المسألة، واش الخادمات نعتبروهم حتى هي نوع من العبودية على المعاملة السيئة اللي تيتعرضوا لها. بالنسبه لابرودكسيون اكريت كل واحد يكتب على حساب المعارف ديالو والمعلومات اللي عنده. كنت درت واحد لا فيديو تنشرح فيه طريقه باش نسلك راسي في لابرودكسيون اكريت، باش نبدا المقدمه العرض والخاتمه بالنسبه لاي موضوع. داكوغ، راه الرابط ديالو حتى هو في الاسفل، وغادي ندير لكم ان شاء الله واحد الفيديو كيفاش نجيب معدل رائع في لابرودكسيون اكريت. وهكذا نكون قد وصلنا لنهايه الامتحان. اتمنى ان يكون يعني الشرح أن الشرح كان مبسطا، يعني قدر الإمكان، باش تحاولوا تفهموا. وهاد الأسئلة راه تيتعاودوا نفس الأسئلة تقريبا في جميع الامتحانات، نفس طريقة الأسئلة. إلا فهمت هاد الأسئلة وفهمت الأسئلة عاوتاني، الامتحان الجاي غادي تجيني بسيطة. مازال إن شاء الله تعالى نصح لكم امتحانات عديدة، هذه البداية بإذن الله. وأتمنى التوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.